شاء الله تبارك الله. لا إله إلا الله. وين يا جماعة؟ هاجروا. وين الشباب؟ هاجروا والربع ما في أحد. يا ولود يا الربع. هذا لهم الشباب، يا مرحبا يا أهل حياتك. وين حياتكم يا أهل حياتك؟ وين يا ولد الديرة؟ غيرها كلها مهجورة يا ولد. يا هلا يا هلا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. كيف حالك؟ يعطيك ان شاء الله. الله حيه. ساعة الله يبارك فيك، طول عمرك، عمرك بارك فيك. الله يسعدك يا رب العالمين. شلونك؟ عليكم يا رب. يلا حيهم يا هلا. ارحب ارحب يا احمد. يلا حيه يلا حيه يا مرحبا. طيب ان شاء الله. كيف الحال؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يعافيك. كيف الحال؟ شلونك؟ يلا حيه يا مرحبا. هلا هلا مرحبا. يلا حيه. كيف الحال؟ وشلونك؟ يلا مرحبا. كيف الحال؟ شلون امورك؟ الله يحييك. كيف الحال؟ هلا يلا حيه يا مرحبا يا مرحبا. الله يحييك. الله يعافيك. كيف الحال؟ شلونك؟ كيف الحال؟ شلونكم؟ كيف الحال؟ شو اخبارك؟ هلا والله. مرحبا. الله يحييك يا مرحبا. الله يحييك. الله يعافيك. شلونك؟ شلونك يا حمد؟ كيف الحال؟ اخباركم؟ هلا والله. يلا حيك. يلا عزيز. كيف الحال؟ شلونك؟ يلا حيك. يا مرحبا. الله يحييك. يا مرحبا. بركة الساعات والله. الله يحييك. كيف الحال؟ شلونك؟ هلا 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 راعي. فجأة الناس كلها اشتاقت لك يا رجل. كيف الحال؟ وين الغيب؟ وين الدنيا؟ يلا حيك. كيف الحال؟ طيب. تفضل يلا حيك. نورت والله. الله عليك. الله يحييك. كيف الحال؟ وشلونك؟ الله يحييك. كيف الحال؟ شلون امورك؟ كيف الحال؟ كيف الحال؟ الله يحييك. شلونك؟ هلا هلا بالشيخ سعد. يا مرحبا. سعادة المنظم قصدك. سعادة المنظم، معلم مضيع الدفتر. وش دراك؟ جاني العلم. وش جاك علم؟ الله يستر بس. كيف الحال؟ اخبارك اذا عندي؟ كيف الحال؟ شلون امورك؟ يا مرحبا. هلا. الله يحييك. كيف الحال؟ حياك الله. نعم والله. كيف الحال؟ شلونك صالح؟ كيف الحال؟ شلون اموركم؟ كيف الحال؟ شو اخباركم؟ يلا حيهم. انا دخلت قلت الربع والله هاجروا ولا شو اسمه؟ لا لا مضبوطين. الله يحييك. وشلون اموركم؟ الله يسلمك. كيف حالكم؟ الله يحييك. يلا حييك. كيف الحال؟ شلون امورك؟ يلا حيهم. الله يحييك. وش اخباركم؟ يلا حيهم. والله السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيكم العافية. اخباركم؟ انتم مدلعون ضيوفكم والله، مدلعون ضيوفكم والله، كل شيء عندكم والله. السلام ليل مع نهار. ايه ابى تشوف الشباب اللي ما هم موجودين. هلا ارحب ارحب يا سرور. يلا حيه يا مرحبا. يلا حيه. كيف حالك؟ كيف الحال؟ شلون امورك؟ عساك طيب؟ كيف الحال؟ كيف حالك؟ كيف الحال؟ يلا حيه. كيف الحال؟ طول عمرك. كيف الحال؟ يلا حيه. يا مرحبا يا مرحبا. الله يحييكم. كيف الحال؟